السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم سنقوم من خلال إنجاز تمرين الصفحة رقم 98 من كتاب 100 apprentissage en français 4e année grammaire évaluation et consolidation. Objectif: Identifier et produire des phrases déclaratives et des phrases interrogatives. Identifier et utiliser la phrase impérative. يعني الهدف من هذا الدرس يعني توظيف الكلمات الاستفهامية والإخبارية والأمرية. نمر للسؤال الأول. السؤال يقول complete avec déclarative، يعني déclarative معودة 2 مرات، يعني كاين واحد الخطأ. interrogative كي الفراز الأولى كي انسكري أو كلوب، يعني هاد الفراز واش هي إخبارية أو أمرية. يعني هاد الفراز فهي استفهامية يعني انتيروغاتيف. نمرو للفراز الثانية لأنها تنتهي بعلامة استفهام وهي سؤال فهي انتيروغاتيف. مي غراند بارون فون ان بارتي دو كارت، يعني هذه جملة يعني إخبارية، يعني فراز ديكلاراتيف، يعني كتنتهي بنقطة فهي إخبارية، فهي فراز ديكلاراتيف. نمرو للفراز الأخيرة مي فخيغ اي موا جو او مونوبولي، يعني هاد الفراز هي فراز إخبارية ليست سؤال يعني أو أمر، يعني فهي جملة إخبارية ديكلاراتيف. أنا راني قمت بإنجاز هذا التمرين بدفتر المنزل كما تلاحظون. لا فراز 1 يعني هي فراز انتيروغاتيف، لا فراز 2 فهي فراز ديكلاراتيف، لا فراز 3 فهي فراز ديكلاراتيف. وكان هذا هو جواب السؤال الأول. نمر للسؤال الثاني transform en phrase interrogative، يعني عندنا هنا جوج ديال لي فراز هما إخباريين، يعني غادي نردوهم سؤال، يعني كل فراز غادي نردوها سؤال. عندنا الأولى ليكيب أغاني لا كورس، يعني فرقة ربحت في السباق. لي غارسون جو كاشكاش، يعني الدراري كيلعبوا في القاشقاش. يعني غادي نحولو الفراز الأولى ليكيب أغاني لا كورس، غادي مثلا غادي نقولو كي غاني لا كورس، يعني شكون ربح السباق. لي غارسون جو كاشكاش، يعني غنقولو اكوا جو كاشكاش، شكون كيلعب بالقشقاش. وهذا هو عندي الجواب، راني كتبته في دفتر المنزل على هذا الشكل كما تلاحظون. السؤال الأول سنقول كيا غاني لا كورس. أكوا جو لي غارسون، أكوا جو لي غارسون، زعما سؤال، يعني هاد الدو فراز راه حولناهم دابا. نمرو لا كيستيون 3 سوليني لي فراز امبيراتيف، يعني غنسطرو على الفراز الأمرية. Soyez courageux, venez faire une partie d'échecs. Le jeu d'échecs permet de développer la patience et la concentration. Vous ne serez pas d'ici. C'est un sport de stratégie respectant les règles du jeu. هذا النص يقول يعني soyez courageux، يعني كونوا شجعانا. venez faire une partie d'échecs، يعني يلاه نلعبوا لعبة بارتية ديال الشطرنج، لعبة الشطرنج. لو جو ديشيك بيرمي دو ديفلوبي لا باتيونس اي لا كونسونطراسيون، يعني لعبة الشطرنج كتخلينا نتعلموا تنمية الصبر والتركيز. vous ne serez pas d'ici، يعني ما غاديش تندم الا لعبتيها، يعني الا لعبتي بها. vous ne serez pas d'ici. C'est un sport de stratégie، يعني سبور كتعلمنا استراتيجية. respectant les règles du jeu، يعني تعلموا قاعدة اللعبة، احترموا قاعدة اللعبة وتعلموا قاعدة اللعبة. يعني عندنا هنا soyez courageux فهي أمر، يعني كونوا شجعانا، يعني أمرية تسطروا عليها.
نسطرها ورجع معكم. soyez courageux, venez faire une partie d'échec. هنا كاين أمرية venez faire يعني faire venir يعني هنا كاين venir يعني هيا نلعب لعبة الشطرنج يعني venez faire يعني ستارت على venez faire une partie d'échec. Le jeu d'échec permet de développer la patience et la concentration. Vous ne serez pas d'ici. C'est un sport de stratégie respectant les règles du jeu. هنا عندنا أمرية respecto فهي أمرية يعني تعلموا قاعدة اللعبة. السؤال الرابع transforme en phrase impérative. La phrase A vous jouez dans la cour de récréation. La phrase B tu respectes les règles du jeu d'échecs. La phrase C nous imaginons de beaux tableaux. يعني vous avez joué يعني هاد لي فراز الثلاث غادي نحولوهم لفراز أمرية يعني هما في الأول إخبارية نحولوها لأمرية. vous avez joué dans la cour de récréation يعني نحن نلعب في ساحة المدرسة. tu respectes les règles du jeu d'échecs يعني واش كتعرف قاعدة لعبة الشطرنج. nous imaginons de beaux tableaux يعني نحن نحلم بطابلو زوينة يعني vous jouez dans la cour de récréation. إلا بغينا نحولوها للأمر غنقولو jouer dans la cour de récréation. la phrase B إلا بغينا نحولوها للأمر غنقولو respecte les règles du jeu d'échecs. la phrase C غادي نقولو imaginons de beaux tableaux. والجواب على هذا الشكل أنا كتبته في الدفتر كما تلاحظون. Jouer dans la cour de récréation. Respecte les règles du jeu d'échecs. Imaginons de beaux tableaux. وهذا هو جواب السؤال الرابع. نمر للسؤال الموالي. السؤال الخامس يقول répondre à ces questions avec des phrases déclaratives. يعني عندنا هنا جوج ديال لي فراز غادي نجاوبوا عليها كل سؤال يعني باش نحولوا الفراز من استفهامية إلى إخبارية. تيكوني يعني الفراز الأولى تيكوني لي ريغل دي جو. الفراز الثانية اسكو لي كاماراد فون دي كومبينغ يعني السؤال الأول تيكوني لي ريغل دي جو يعني واش عرفتي القاعدة ديال اللعبة. الفراز الثانية اسكو تي كاماراد فون دي كومبينغ يعني واش الأصدقاء ديالك كيقوموا بالرحلات يعني التخييم يعني كيدو الخيام ومع أصدقاء وداكشي. المهم السؤال الأول هو تيكوني لي ريغل دي جو. وي جو كوني لي ريغل دي جو الفراز الأولى. الثانية سنقول وي مي كاماراد فون دي كومبينغ نعم أصدقائي يعني كيديروا لي كومبينغ. نمر للسؤال السادس. écris une phrase interrogative une phrase déclarative يعني كتبوا جوج ديال الجمل وحده سؤال استفهامية والثانية غادي تكون إخبارية. يعني مثال أنا عطيت غير مثال combien êtes-vous dans la maison يعني شحال بكم كاينين في المنزل. la phrase déclarative مثال maman prépare un gâteau هذا مثال إخباري والأول مثال استفهامي. نمر للسؤال السابع. recouper les phrases impératives يعني عندنا هنا واحد التكست يعني غادي نكتبو غير الفراز اللي هما غادي نكتبو غير الفراز اللي هما أمرية. عندنا هنا sachez être de bon perdant. je ne comprends rien à ce jeu de société. voici votre champion. il a gagné le tournoi. lance la balle dans les filles. venez sur le terrain. le match va commencer. يعني
sachez être bon de perdant. Je ne comprends rien à ce jeu de société. يعني ما فهمتش هاد اللعبة ديال المجتمع. Voici notre champion. voici ها هو البطل. Il a gagné la tournoi يعني ربح في الديربي. lance la balle dans le pied. venez sur le terrain يعني اجي الملعب. تيران راه الماتش غادي يبدا. يعني دابا غادي نجبدو الفراز الامريه اللي كاينه وغادي نكتبوها في الدفتر. يعني الفراز الاولى اللي غنكتبو ساشي اتر دو بون بيردون. يعني انا كتبته في الدفتر كما تلاحظون. ساشي اتر دو بون بيردون يعني هذه راه جمله امريه. دونس لا بال دون لو في فوني سير لو تيران. هادو كلهم جمل امريه. الثلاث جمل استخرجتهم من النص. نمر للسؤال الثامن. écris دو فراز impérative. يعني غادي تكتبوا جوج ديال لي فراز امريه. انا اختاريت 4 ديال لي فراز كتبتهم. نتوما اختاروا الجمل اللي يعجبوكم. وإلا كنتو اختاريتو شي جمل من عندكم ديروهم ماشي مشكل. انا كتبت الجمله الاولى تقول arrête de jouer يعني حبس اللعب يعني لا تجري. دون موا سا اعطيني هذا. ني با بور لا تخف. هادو 4 جمل كلهم امريين. يعني اختاروا جوج ديال الجمل حيت المطلوب منكم جوج ديال الجمل. وكان هذا هو آخر فيديو لهذا اليوم. إلا عجبكم الفيديو دعموني بالاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديو جديد إن شاء الله.